بص تعالى اديني ودنك علشان اللي هقوله لك ده الخلاصه. عارف ليه ايفون وسامسونج ما بينزلوش ببطاريات محترمه؟ اللي في ايدي اليمين ايفون 15 برو ماكس، موبايل معروف تقيل شويه، بطاريته حوالي 4400 ملي امبير. واللي في ايدي الشمال اوبو رينو 15، تحسه توأمه نفس الفورمه تقريبا، بس ده بطاريه اكبر وسمك اقل ووزن اخف. ومش اوبو بس، شفت القمر الاحمر الكيوت الصغنون ده فيفو اكس 300 اهو، ده بطاريته اكبر 50% من ايفون و30 او 40% من جالاكسي اس 26 الترا. تخيل السر في بطاريات السيليكون كربون الجديد. طب السؤال بقى اللي هيجنن اي حد فاهم تقنيه، لو السيليكون ده سحر وبيحل ازمه البطاريات، ليه الشركات الكبيره لسه ما نزلتش بطاريات سيليكون كربون؟ ما يحطوا سيليكون، هي كيمياء يعني. الحقيقه ما خبيش عليك، بس هي فعلا كيمياء وفيزياء كمان، واحنا الاحياء لازم نفهم سوا السر. خلينا نشرح الموضوع ببساطة. أي بطارية في الكوكب فيها قطبين، سالب وموجب. أي بطارية كده. القطب السالب في بطاريات كتير قوي معمول من مادة اسمها جرافيت. أنا بشحن الأيونات بتطلع تجري من الموجب تروح تستخبى في المخزن. الجرافيت ده بقى هو المخزن. في بطاريات الليثيوم بيشيل أيونات الليثيوم وقت الشحن. هنا المشكلة إن المخزن ده سعته محدودة، زي كان زي بيبسي، ما تقدرش تملاها بأكتر من حجمها، صح؟ الشركات قالت طب ما نبدل المخزن ده ونحط حاجة تشيل أكتر. إيه رأيكم نحط سفنجة صغننة محندقة كده بتمص الأيونات فتشيل كمية أكبر من الأيونات، وبالتالي البطارية ساعتها تكبر. طب نجرب ونجرب لغاية لما وصلوا لمادة السيليكون. السيليكون هنا زي السفنجة، بتشرب أكتر بكتير في نفس المساحة، لأنها بتشرب مش بتتعبى. وده هيدينا بطارية بسعة أكبر وموبايل أرفع وعمر أطول بين الشحنة والتانية. لحد هنا كلام كيمياء زي الفل الحقيقة. طيب فين المشكلة؟ ما هي المشكلة بقى في الفيزياء. السيليكون لما بيشحن ويدخل فيه الليثيوم بيتمدد بشكل كبير. تخيل مادة جوه موبايل مقفول بالملي بتكبر وتصغر كل يوم مع كل شحنة. مع الوقت التمدد والانكماش ده بيسبب إجهاد للمواد الداخلية، وممكن يعمل تشققات دقيقة. لو التشققات دي زادت بيحصل حاجة من 3: تدهور أسرع في السعة، يعني ال7000 يبقوا 5 و4 و3، تحط البطارية في الشاحن ما تكملش معاك ساعة. عمر افتراضي أقل، وممكن تتوقف فجأة بعد سنة ولا 2 ولا 3 انت وظروفك، وممكن لا قدر الله يحصل انتفاخ أو تفرقع. مش بقول إن كل بطارية سيليكون هيحصل فيها كده، لكن أي حاجة من دول واردة تحصل، وده كلام علماء مش كلام أنا. وهنا كان التحدي اللي هو الاعتمادية على المدى الطويل، ازاي تتحقق في تكنولوجيا السيليكون دي. علشان كده ظهر اتجاه جديد اسمه سيليكون كربون. بيعملوا خلطات وهياكل دقيقة حوالين جزيئات السيليكون، واحيانا بحجم نانو صغير يعني، المهم علشان يسيبوا مساحة للتمدد ويقللوا التشقق اللي ممكن يحصل في جدار البطارية. وده فعلا اللي مخلي ارقام البطاريات بقت تنط نطات رهيبة، 7000 و8000، وفي هونر منزله جهاز 10000 ملي امبير. وعمر البطاريات دي يطول اكتر بفضل الجدار الكربون اللي اتعمل. ماشي يا عم الحاج، ما هي اتحلت اهي والامور ماشيه سوبيا. ليه برضو سامسونج وابل حتى جوجل ما بيستخدموهاش؟ هقول لك لاكتر من سبب، مش سبب واحد. اول سبب ان التكنولوجيا دي لسه تحت الاختبار في الاستخدام الطويل عند ملايين المستخدمين، لسه مدينها فرصة تاخد وتدي مع نفسها في السوق. هنا السبب المنطقي، الشركات اللي بتبيع عشرات ومئات الملايين، أي نسبة خطأ ولو صغننة قد كده تحول لأزمة كبيرة. حتى 1 في المليون في سوق ضخم ممكن يبقى آلاف الحالات من الدعم الفني والشكاوي والسحب والقضايا وسمعة رايحة ب60 ده. ولنا في جالاكسي نوت 7 عبرة لما انفجر وكام جهاز فرقع اتسحبت كل الأجهزة من السوق، والدنيا كانت فوضى وفضيحة عالمية لسامسونج، لأن كمية المبيعات رهيبة. فطبيعي جدا يكون عندهم مبدأ استنى لحد ما الاعتمادية تبقى مؤكدة وبعدها يبقوا يدخلوا السوق ده من ناحية. الناحية التانية بقى الأمر ما يخلاش من نظرية المؤامرة.
اللي بتقول إن طالما بتبيع بمليارات أجهزة ببطاريات عدمانة والناس بتشتري باسمك وسمعتك، فهي كده كده هتشتري أيا كان اللي هتحطه لها. فليه تغير خط إنتاجك وتعمل شاسيهات جديدة وخط بطاريات وموردين جداد؟ ما هي ماشية بالقديم والدنيا فل. لو ماشية ما تبوظهاش، ده مبدأ الشركات الكبيرة. لو التركيبة شغالة سيبها شغالة لغاية لما تحلب منها أكبر كمية فلوس. شخصيا بميل لنظرية المؤامرة، لأن أحد أكبر الأسواق في العالم للموبايلات اللي هو خارج الصين يعني هو أمريكا، وأمريكا ما فيهاش غير أبل وسامسونج وجوجل، فلو نزلوا بطاريات قلم هيبيعوا، ما هو مفيش غيرهم. فيغير ليه ويعمل سيليكون كربون ويوجع قلبه بخطوط إنتاج جديد؟ بس هنا احنا كده بوجود السيليكون كربون في السوق من كذا سنة دخل في مرحلة انتقالية مهمة. سيليكون كربون تقنية بقالها فترة في السوق وبتثبت يوم بعد يوم اعتمادية، مع الموبايلات عايشة اهي وبتديك مكسب واضح، بطارية أكبر في جسم أرفع. فمن وجهة نظري 2026 غالبا هتكون آخر سنة لبطاريات الليثيوم. بس السؤال فعلا انت رأيك ايه؟ هل غياب الكبار عن السيليكون كربون لسلامتي وسلامتك ولا لسلامة أموالهم وخططهم واستثماراتهم؟ الحقيقة ده وارد وده وارد، ويمكن الاتنين مع بعض. طيب أنا كبني آدم بشتري، أعمل إيه؟ أشتري السيليكون كربون ولا هتفرقع في وشي؟ أروح لبطارية تريحني ومش ضامنها، ولا أروح للمتجرب المضمون ببطارية تعمل بيني وبين الشاحن علاقة ترابط حميمية كده؟ نظريا طالما قلبت مننا علمي وكيمياء وفيزياء وأحياء فلازم نحسبها رياضيات. فلو أنت بتبدل موبايل كل سنة أو سنتين فلازم تروح لأقصى بطارية، حاجة تريحك وتصميم رفيع، التجربة منطقية وتستاهل، ولازم تروح للسيليكون كربون. بس لو أنت من النوع اللي غاوي تلعب في المضمون فاختار ايفون وسامسونج، ما انت كده كده اصلا هتروح لهم حتى لو نزلوا من غير بطاريه اصلا ومحدش هيلومك. الحقيقه اختيار موبايلك من شخصيتك، وكمان دلوقتي اختيار بطاريه موبايلك من شخصيتك. مغامر هتروح للسيليكون كربون، راجل تويوتا كرولا 2007 في نفسك اكيد هتروح لايفون وسامسونج حتى لو نزلوا من غير بطاريه خالص. لكن انا يهمني اعرف رايك في الكومنتات، هل غياب السيليكون كربون عن ايفون وسامسونج وجوجل مؤامره فعلا ولمصلحه استثماراتهم ولا علشان سلامتك؟ وهل انت من انصار المغامره ولا من انصار الاستقرار؟ وهل الحلقه عجبتك؟ طب ما تلايك وتعمل اشتراك علشان تشوف اختبارات وريفيوهات وبهدله سنين للتكنولوجيا وسنين. اشوفك الحلقه الجايه، سلام. أنا عندي سؤال غريب بصراحة، هو لو الصين صحيت من النوم فجأة وقررت مش هتعمل بطاريات، هل هنشغل كل أجهزتنا بمنافلة كده ولا هنرجع نولد كهرباء بمولدات جاز؟ ما هو محدش خارج كوكب الصين بيعمل بطاريات. والله سؤال يستاهل الإجابة.